ابو علي، اشتغل عماله وقوه جمعت 300 الف، اريدك تنصحني بجهاز زين رحمه لاهلك. شوف، اول شيء الله يساعدك، راح اقترح عليك جهازين بهذا السعر. الاول ال Infinix Note 50 Pro، هذا سعره 290 الف دينار عراقي. هذا راح يعطيك افضل شاشة متكاملة بهذا السعر، AMOLED 144 هرتز وحوافها ممتازه، وايضا هو اول جهاز يكون اطاره الومنيوم، فهذا الشيء حلو، معدني ما راح يكون بلاستيك. ايضا الجهاز الوحيد اللي يدعم شحن ال wireless مثل ال Mag Charge اللي يجي بالكرتون. بس اذا انت من محبي ببجي فهذا الجهاز يعطيك 40 frame، بقية الالعاب ممكن يوصل 60. واذا تقدر تكمل فد 35 ألف دينار عراقي، تاخذ جهاز بمعالج أكيد أقوى وبشاشة أيضا نفس الحالة AMOLED 144 هرتز مع مقاومة للكسر والسقوط، كونك تشتغل عمالة فممكن الجهاز يطيح من عندك، وايضا مقاومة ماء IP 69، مقاومة عالية، كاميرا حساس من سوني. بالالعاب ينطيك 90 frame PUBG Mobile و120 frame بهواية العاب. عندك ال Tecno Camon 40 Pro 5G، سعره 327 الف دينار عراقي، وهذا سعره 290 الف دينار. فحاليا بوقت تنزيل هذا الفيديو هذني افضل خيارين موجودة بالسوق، فانت اختار حسب حاجتك، والجهازين الهن مراجعه كاملة موجودة بالقناه. الله يرزقك.